حبايبي انا جيت لكم هو نستنى عليا. بقول لكم ايه، ماما النهارده طبخه قلقاس وانا ما بحبش القلقاس، عشان كده قلت لها لازم انزل واخفل مع اصحابي. عاملين ايه يا زماله؟ الحمد لله. بقول لك ايه، بس ايه ده انا بحبه جدا. ما بحبوش. بقول لكم ايه، ده الولد ده باين عليه لبيس ولا ايه، مش مطمن له النهارده. انت بتقول ايه؟ ما بقولش يا حاجه. مالك يا كريم النهارده؟ مالك مش متظبط يعني؟ مش طايقين الليل؟ ما انا مش عارف بصراحه، شكلك غريب يعني شويه، جديد يعني، كان شكلك احلى من كده. وبعدين مالي حبيبي، انا لابس طقم جديد ولابس الحته اللي على الحبل اهي واهي. مالها؟ هو انت حلقته ولا ايه؟ حلقت اهو ومروق. مالك بيا يا كريم؟ طب هو ايه اللي فوق عينك ده بقى؟ ده انا لازم امشي دلوقتي حالا.